الإخوة الأعزاء، السيدات والسادة، السلام عليكم. في البداية أحب أن أنا أهنيكم بالعام الميلادي الجديد 2021، وإن شاء الله يكون أفضل كتير قوي من 2020 اللي فاتت، بكل كويسها وبكل مصايبها وبكل إخفاقاتها. الناس الكتير اللي فقدت أعزاء ليها، والناس الكتير اللي ليهم مرضى في المستشفيات، ربنا يرحم الجميع ويخفف تعبه ويتم شفاه على كل أحبائنا المرضى في المستشفيات. في الحقيقة احنا غبنا عنكم حوالي تقريبا أسبوع بسبب طبعا الأجازات والاحتفالات اللي خاصة بالسنة الجديدة، وراجع لكم النهاردة بحلقة وموضوع مهم جدا، وهو الخاص بكيف تختار محاميك. في الحقيقة اختيار المحامي في القضية أو في أي عمل قانوني يتم نسبته إليه لا يقل شأنا مطلقا عن اختيار المريض للطبيب اللي هيعمل له عملية أو اللي هيديله علاج أو اللي هيتابع حالته الصحية. لأن اختيار المحامي هي مسألة من الأهمية بمكان، اللي من الممكن ومن المتوقع أن يتوقف عليها النتيجة التي سيصل إليها في قضيته أو في بحثه القانوني، أو حتى إذا كانت شركة أو إذا كان أي عمل من الأعمال القانونية. لأن في الحقيقة الثقافة القانونية لبعض الناس المتقاضين بتخليهم بيتم اختيارهم لمحاميهم بشكل عشوائي، وده لا يجوز لا شكلا ولا موضوعا. ما ينفعش ابدا حد يكون عنده آلام في العظام او مسائل تخص طبيب عظام ونلاقيه متوجه لطبيب بطنة او طبيب قلب او حد خاص بالجراحة العامة. لابد أن يكون متوجها لطبيب متخصص، استشاري متخصص في أمراض العظام والروماتيزم. كذلك هو الوضع في المحاماة. لا يمكن أن يكون هناك متقاضي أو شخص لديه مشكلة قانونية مدنية ثم يتوجه إلى مكتب متخصص في القضاء الجنائي، أو أحد المحامين الذين يعملون وقتا طويلا في الحقل الجنائي، ومعرفته بالمدني هي معرفة عامة وليس متخصصة، وليس فيها الدقة التي دايما يمارسها المحامي المدني بشكل دائم، ويعلم ما هي الصغائر القانونية التي يستطيع أن ينفذ منها في القضايا المدنية، أو كيف يعرف الاشتراطات أو المواد التي تحكم هذه القضية من عدم. نفس الحكاية بالنسبة للقضايا الخاصة بالأحوال الشخصية، والقضايا الخاصة بالتحكيم الدولي أو التحكيم المحلي، وكذلك القضايا الخاصة بالتركات وقضايا الجنح وقضايا الجنايات. فلا بد أن تحدد قضيتك قبل كل شيء. وأنا من وجهة نظري، زي ما إحنا بنتكلم بشكل واضح بأنه من المفيد جدا أن يكون هناك استشارتين في حالة وجود أي مريض حتى يتم تشخيص المرض بتاعه، نفس الحكاية بالنسبة للمحاماة. لابد أن يكون هناك استشارة مرة واثنين على الأقل لاثنين من الأساتذة المحامين حتى تقف على ما هي المشكلة الأساسية التي تواجهك من الناحية القانونية. طيب، هل بس لازم أحدد المحامي طبقا لنوع القضية اللي أنا بشتغلها؟ لا، مش بس. لازم يتوافر عناصر أخرى واضحة جدا في اختيارك للمحامي الذي سيمارس قضيتك، واللي أنت هتروح هتعمل له وكالة بأن هو يترافع بالنيابة أو يحضر بالنيابة عنك في المحكمة وفي النيابة العامة وفي الأماكن الأخرى التي يستلزم وجوده فيها للدفاع عنك. أول حاجة، لابد أن تبحث في السيرة الذاتية للمحامي،
وكل حاجة دلوقتي متوفرة على شبكة التواصل الاجتماعي وعلى الشبكة العنكبوتية الإنترنت. تقدر تفهم كويس قوي المحامي دوت تميز في إيه في سنوات عمره اللي قضاها في مهنة المحاماة في القضايا التي سبق وأن عمل فيها في النواحي القانونية المختلفة، في أبحاثه القانونية، في علاقته بالموكلين، في حضوره قدام المحكمة، في تعاطيه قدام المحكمة. لابد أن تبحث جيدا قبل أن تصل أو تختار المحامي الذي سيتولى الدفاع عنك في هذه القضية. إذا كانت قضية مدنية فمن البديهي ومن المنطقي أن تتوجه إلى مكتب محاماة يتميز بالعمل في القضايا المدنية. إذا كانت قضية تحتاج إلى تحكيم فلا بد أن تتوجه إلى المكتب الذي به محامي يمارس التحكيم الدولي بسنوات طويلة ويفهم كيف يدير التحكيم وفقا للعقد المنصوص فيه على شرط التحكيم والخاص بالقضية بتاعتك، بيكون بعيد عن القضاء العادي. طيب هل التخصص فقط هو اللي يخليني اختار المحامي بتاعي؟ لا، مش التخصص بس. ايه تاني؟ اولا لابد ان تفهم جيدا بان العلاقة التي تربطك بمحاميك ذات جناحين لا يمكن الاستغناء عن احدهما بأي حال من الأحوال. إيه هما الجناحين دول؟ الثقة بداية والاقتناع. يعني أنا واثق في محامية اللي أنا شلت له الملف بتاعي بكافة مستنداتي وكافة حاجتي ورحت سلمته له ورحت عملت له توكيل يقدر من خلاله الحضور بالنيابة عني والمدافعة بالنيابة عني. والحاجة التانية إني أنا مقتنع بأن هذا المحامي على القدر الكامل من الكفاءة القانونية اللي هيتولى القضية عني، بشرط ألا ترهق محاميك بأسئلة افتراضية وأسئلة جدلية، يعني هيكون هو في حل منها إن هو يقعد يجاوب عليها. يعني مثلا على سبيل المثال، طب هل تضمن لي إن الموضوع دوت يخلص بالشكل اللي عاوزه؟ لا ضمان في مهنة المحاماة، كما أنه لا ضمان في مهنة الطب، كما أنه لا ضمان في أي مهنة. فالمخاطر متوقعة والإخفاقات أيضا متوقعة. فلا ترهق محاميك بأسئلة جدلية ولا ترهق محاميك بأسئلة افتراضية. طب لو افترضنا كذا ممكن يحصل كذا، ولو افترضنا كذا ممكن يحصل كذا. خليك دائما في موضوع قضيتك، والوسائل والأساليب التي يحتاجها منك المحامي في المستندات ومن توضيح من خلال اجتماعات لابد أن تكون ملتزما بذلك. كما أيضا لابد هو أن يكون ملتزما بأن يجاوب على كل سؤال من خلال القضية اللي أنت بتطرحه عليها وبشكل واضح وبلا احتمالات. من ناحية تانية هيكون أمين معاك كمان إن هو يقول لك أنا شايف من البداية بإن القضية بتاعتك لن تصل إلى النتيجة اللي أنت بتوقعها. أنا هقوم ببذل جهدي، ولكن كافة المستندات والدلائل والقرائن اللي قدامي ما توصلش أبدا للنتيجة اللي ممكن تكون أنت في بالك واللي بتشغل نفسك عليها. أتعاب المحامي لا علاقة لها مطلقا بالنتيجة اللي أنت عاوز توصل إليها. المحامي ليس مطالب أبدا بتحقيق نتيجة. كافة قوانين المحاماة في العالم أجمع، ليست في مصر فقط ولا الإمارات ولا الدول العربية، في العالم أجمع، هو أن المحامي يمارس مهنة المحاماة ويؤدي عمله وواجبه وفقا للأصول المتعارف عليها، وهذا الجهد غير مطالب به أن يحقق نتيجة محددة وفقا لرغبة موكله. فما ينفعش أبدا إنك أنت تيجي تقول للمحامي والله أنا هدفع لك أتعابك بس في حالة لو أنت جبت لي حكم كذا، أو هدفع لك أتعابك لو
القضية بتاعتي تم الحكم ليها بكافة الطلبات الموجودة في صحيفة الدعوة، أو أنا مش هدفع لك بقية أتعابك لأنك أنت ما وصلتنيش لحاجة، لأني يعني أنت عملت لي إيه يا أستاذ؟ طبعا ده كلام لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يتم الموافقة عليه، ولا بد أن يكون المحاميا واضحا في التعامل مع موكله من خلال اتفاقية أتعاب واضحة بها كافة البنود ما له وما عليه. ولا بد أيضا من جانب الموكل أن يكون راضيا على هذه الاتفاقية قبل التوقيع عليها، مطلعا عليها اطلاعا شاملا وكاملا، وألا يوقع عليها إلا حينما يكون موافقا على كل بند ورد بهذه الاتفاقية، لأنها ستكون ملزمة له في حال الاختلاف مع محاميه لا قدر الله. يبقى في الحالة دي أنا وقفت على الطريق الصح. اختيار المحامي من الأهمية بمكان للوصول إلى غاية المتقاضي، لأني في الحقيقة أنا بأتفاجأ بأن في بعض الناس تختار المحامي وفقا لتوجهات واحد صاحبي قال روح للمحامي ده، أو من خلال أصل والله أنا شفت المحامي في المحكمة بيترافع كويس في قضية جنائية فأنا خدت القضية المدنية بتاعتي ورحت أوديها له. هذا الكلام مش مظبوط، وده اللي بيجيب المشاكل كتير جدا في مهنة المحاماة، وده اللي بيجيب المشاكل أيضا مع المتقاضين. فمهم جدا إنك أنت تسعى سعيا حثيثا بالبحث والاطلاع قبل أن تتوجه إلى محاميك الذي سيتولى القضية نيابة عنك. طيب في حاجة تانية مهمة جدا وإحنا في الحقيقة بنقابلها في يعني علاقاتنا اليومية بالموكلين من خلال الاجتماعات اليومية في المكتب. إيه هي؟ اللي إحنا بنلاقي الموكل جه وبيشتكي من المحامي اللي قبل كده. يعني أول ما يقعد مع المحامي يقول له والله المحامي اللي أنا كنت عنده منه لله، أصل هو عمل لي كذا وكذا وكذا وكذا. وللأسف الشديد جدا في بعض الزملاء المحامين يعني بيمشوا مع نفس التيار مع الموكل، وبيحاول بإيماءة أو بتلميحة أو تصريحا أو إشارة إن هو يوافق الموكل في كلامه. لابد أن يفهم المحامي التاني اللي هيتولى القضية أو هيستكمل القضية بعد زميله إنه يوضح للموكل بداية بشكل واضح لو سمحت إحنا إذا كنت عاوز أو بترغب في توكيلنا فلا تتكلم على ما سبق من زملاء، وضح القضية بتاعتك في اجتماعنا دون أي إشارة لما هو قبل ذلك. ليه؟ لأن اللي سمح له إن هو يتكلم على الزميل اللي قبلي أكيد لو اختلف معايا هيتكلم على اللي بعدي، وفوق كل دوت ده ضد مبادئ وقيم وأخلاقيات مهنة المحاماة. مفيش موكل أبدا بأي حال من الأحوال هيحب محامي وهو ما وصلش للنتيجة اللي كان بيتوقعها، بل بالعكس أكثر من كده. في محامي من الممكن أن تكون قضيته مأرقة عليه نفسه ليل ونهار، ولما بيوصل المحامي للبراءة بيجي بيقول له بكل بساطة يعني يا أستاذ أنا شايف إن الموضوع بتاعي كان واضح جدا وما كانش محتاج لكل التعب دوت، فيعني بقدر الإمكان حاول تقلل لي مؤخر الأتعاب وتاخد منه جزء وتعفيني من الباقي. طبعا هي مهنة متعبة، وإحنا في الحقيقة سبب يعني إرهاقنا في مهنة المحاماة بأن النتائج والعمل فيها ليس ملموسا. بمعنى إيه ليس ملموسا؟ بمعنى أن المحامي يقدم عمله من خلال فكره ومن خلال كتاباته
ومن خلال أحاديثه ليس كمثله مثل أي شخص تاني أو مهنة تانية تكون عمله مقدم بشكل مادي ملموس. أنا النهاردة لابس الروب على مختلف في هذه الحلقة باختلاف الحلقات السابقة، وحاطط البطاقة بتاعة المحاماة بتاعتي لسبب أنا هوضحه لكم. أولا، هنا في دبي تحديدا في بعض الناس تلجأ وتعمل اجتماعات مع أشخاص وهم ليسوا بمحامين. يعني إيه؟ يعني ممكن يكون مساعد محامي، ممكن يكون وهو زميل أيضا في مصر، يعني خريج كلية حقوق وكل شيء، ولكن هنا القانون لا يسمح له بأن هو يعطي استشارة أو لا يسمح له بالحضور قدام المحاكم. فإحنا برضو بننبه على أن حينما تتحدث مع محامي في قضيتك لابد أن تعلم مسبقا بأنه له ترخيص بالترافع أمام محكمة دبي إذا كانت القضية في محكمة دبي، أو محكمة أبو ظبي إذا كانت القضية في محكمة أبو ظبي، أو حتى في مصر إذا كانت قضيتك هي مطروحة أمام محكمة النقض. لابد أن تعلم بأن المحامي لديه القيد المناسب للترافع قدام محكمة النقض المصرية. واسأل المحامي بلا أي خجل، قل له هل سعادتك القيد بتاعك أو ابتدائي واستئناف بس ولا ابتدائي واستئناف وتمييز؟ لابد أن تستفسر من محاميك عن كل شيء حتى لا تفاجأ بأن شخصا آخر يحضر عنك في المحكمة غير اللي انت قعدت معاه واتفقت معاه واتكلمت معاه في اجتماعك عن تفاصيل قضيتك. مش هطول عليكم أكتر من كده، ولكن لنا استكمال في ذات هذا الموضوع لأنه بالأهمية بمكان، وناس كتير جدا بعتت لي على أننا أتكلم في هذا الموضوع كيف تختار محاميك. أرجو أن تكون المعلومة وصلت بشكل واضح، وأنا منتظر أسئلتكم اللي دايما بتجيني على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. شكرا جزيلا، مع السلامة.